حياكم الله شباب. اليوم ان شاء الله متوجهين للصيد، صيد الدراج البري، انا وعبد الرحمن واخوي مازن على كسرية علاوي. نشكره طبعا علاوي على الكسرية. اهداء هاي الحلقة لاخوي ابو مصطفى خبير الصيادين، ومصطفى وعلاوي. ان شاء الله اليوم فاتتكم الرحلة. احنا عندنا صعبة ترى ويا ذول. بس خفف، خذ يمنا على كيف. هاي الكسرية الحنينة مال علاوي، اليوم خليها ترعد علاوي. شوفنا على اليوتيوب. وياهم تباوع. ما لنا دخل. هذول. احنا علينا اليوم يوم متجهين للصيد ان شاء الله، انا والصياد مازن، صياد عبد الرحمن. بس ديرة ديرة هيك شوف ابو سامة هاي المن هاي beautiful. ابو سامة العقيدي، حيا الله خوالي. اليوم بالصيد ان شاء الله، هاي الكسرية الحنينة مال علاوي. علاوي اليوم ان شاء الله نفك الشبسة مالتها، نصيد بيها دراج. ذاك اليوم صدت لك بيها ارنب، اليوم دراج. لا اليوم غزال. لا سمك، سمك اليوم نصيد بيه. خل تطلع سمكة نضربها. سمك يطير. بس انا ذاك اليوم ما جوانا بهذا الطريق. السلام عليكم، حيا الله الصيادة. اليوم ان شاء الله فيديو جديد بقناتنا، اخونا الصياد ابو عبد الله ومازن وعبد الرحمن. اليوم ان شاء الله الاعتاد مالتنا رقم 4 ستريلينج. اليوم نزلها صورني هنا. اليوم ان شاء الله شو نصيد نوافيكم بالحدث. اليوم شو نصيد ان شاء الله نزل بالقناة. حياكم الله اخوتي الصيادة، نتشرف بيكم. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. ومحفور جديد. حيا الله مازن الصياد، عاش سيدك. اليوم ان شاء الله الشاي طيب يابا، اذا طلعت الخلطة مو طيب ولا خليك تسوي الشاي مرة ثانية. وين العودة؟ يعطيني هاي العودة. اسمع خليك عيد يمك. وعود. اي والله، لان هاي تعرف النار ما توج الا تبحشها. والله شو تحت الشاي كيف صار؟ بعده يا معود. والله بعده. على هاي اصبر النار اصبر. تستوي سمك. مكانه خالي خبير الصيادين ابو مصطفى العيلاني، مكانه خالي مصطفى علاوي. نقول له يابا امشي ويانا، قال والله مالي واهي عندي شغل. الباش خلوه على السبت. اقول يا صاحبي لور مكانك خالي. ضربت رجلي عاد ما اريد اعورها، ضربت رجلي هاي المكسورة. لا المكسورة لو بيها شو اسمه. قلت هاي ما لها شغله، خليني اشتغل بهاي، كان تروح العودة على هاي. الله حيو. انا دا انتظر اقول ما ادري شو لو رجل. حياكم الله يا اخوتي الصيادة. هذا البقال الروسي والبطة حفر مال علاوي. يلا كافي جيب الريوق. هذا الريوق الزين والشاي. جيبه جيبه. هذا الصمون، هاي الحبشكلات. عاشت ايديكم. جيب جيب هاي السكينة ام دام صيدكم. حياكم الله اخوتي الصيادة. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. هذا الريوق الزين. اليوم الدايت راح. اليوم الريوق وين؟ شوف المنظر الطبيعي الخلاب بالريف العراقي. نعم اصور. باوع باوع باوع. بسم الله. بسم الله. شوف شوف. كشمشني. كشمشني ومشمشني. شوف البخار، باوع البخار. جيب عزيزي المشاهد، وانا ابو علاوي الشمري، يابا أمير على الفحم، الشمري. على الفحم. عمار ابو العز، مخلمة على مكانكم الفحم. خالي. شاي على على الشاي على الفحم. الفحم. كانت يلا خالي. اخوي اقلاص ب2000. نفر 2.5. المخلمة ب3.5. مازن كلامك لابو علاوي امير الشمري. ابو علاوي، ابو مكانك علاوي خالي. الذهب، ابو علاوي الشاي مر مر. مكانك خالي. هذا إيه. الشاي مر ابو علاوي. مازن يقول لك الشاي مر. عبالك انساها ما ناسيها. والله مكانكم خالي حيل. امير الشمري وعمار ابو العز اخواننا. والله مكانكم خالي، من طلعنا تونسنا. حياكم الله اخوة الصيادة. اكلي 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 عزيزتي، ابلعي ولا تنقري، ابلعي. مكانك خالي ابو علاوي. تحياتي جميع اخوتي الصيادة. ابو مصطفى يوم مكانه خالي، مصطفى وعلاوي، مازن، عبد الرحمن، ذيب البراري، اياد الهيبي، امير الشمري، هذا عايش صدته. تحياتي لاخوتي الصيادة. شوفه ليك الا بشده. تحياتي لجميع اخوتي الصيادة. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. اهداء جميع اخوتي الصيادة، حياكم الله. بسم الله أكبر. بسم الله. خرا بيها مقفولة، هم مقفولة، خرا بيها. شنو مقفولة؟ بس باع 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 باع. وين نزل؟ وين نزل؟ ذاك بنهاية القاع، بنهاية القاع. اي. بنهاية القاع عبر. يم البركة مال المي. بالبرك. والله ما زين يضحك علينا، طلقتين رمينا. والله جيتي وما وقعت خرا بيها. بس موجودة بمكانها، ختلت قعدت بمكانها. انت غلط ترميها على صفحتي. هاي وحده، هاي وحده، هاي وحده. اركض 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 اركض. هاي نزلت، طبت طبت طبت. اوقف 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 اوقف. من يمك، اضربها اضربها اضربها. اركض اركض. ارجع باع من يمك من يمك. هنا انا ختلت. ذب شي ذب شي. طلقتين ما وقعت عبود. لا واحدة ضربتها يمكن بيها. وين بيها؟ صدق. تعال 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 تعال. انزل انزل من يمك انزل. هنا نزلت. ايه هاي بيها؟ شوفها ولا حتنزل. شوفها شوف. عوف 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 عوف. انتبه لها انتبه لها انتبه. سلاحك مؤمن سلاحك مؤمن. ليش ما ضربتها؟ وينها هاي؟ تعال تعال تعال، لي جاي نزلت هنا بالمشروع. تعال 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 تعال، هاي هنا. اي هاي، تعال تعال علي يا اخي، بس تعال علي، اسمع كلام. سلاحك فوق. تعال تعال تعال، اصعد على الشارع، اطلع على الشارع، تعال على الشارع. روح روح، امشي امشي. اي هاي، اي هاي، هاي هاي مصوبة مصوبة، اصبر مصوبة هاي. عوفها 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 عوفها، اصبر اصبر، لا تضرب لا تضرب، لا ترمي لا ترمي لا ترمي، اصبر. بسم الله. مازن تحياتي جميع اخوتي الصياده، ابو مصطفى يوم مكان خالي مصطفى وعلاوي، مازن، عبد الرحمن، ذيب البراري، اياد الهيبي، امير الشمري، هذا عايش صدته. تحياتي لاخوتي الصياده، سوف ليك الا تسده. تحياتي لجميع اخوتي الصياده، لا تنسون الاشتراك بالقناه وتفعيل زر الجرس. اهداء جميع اخوتي الصياده، حياكم الله. ساعة ب11 صعدنا هاي السمكة على النار. خليناها على كيفها تستوي شوي من بعيد، بس تلفحها الحرارة. وعندنا هنا هذا مال قلنطوز ورق، شايفه من يشتعل شي يسوي، ريحته شقد طيبة. هذا شنو؟ تبخير، بس نبخرها بهذا الورق. وعندك الحساب بعد خانة مالته شو ريحتها طيبة. اضرب ابو فاهم، فاتتك القاعدة هاي. وعندك ابو تيسير ابو اللحم همينه، يموت على هاي السوالف ابو تيسير. واوي الولد طبعا عافوني وراحوا يصيدون دراج، والدراجات هذنيك وينهن؟ مقابلاتني وقاعدات، وهناك يدورون علي خطيه، هسه يرجعون ما صايدين. وانا ما يمي ولا فشقه ولا طلقه. هسه شلون اصيدهن بالله؟ فجج عليهن حصو، شلون حظ بالله هذا؟ يلا تونس حالسمكة، الله كريم. هذا السمك الزين المعدل على الفحم من ايد اخونا الصياد مازن. وهذا التمن، والله شوفني التمن. ارفع شوفك التمن لا تشفشير. ارفع. عاشت ايدك عاشت ايدك. نثري نثري. عاشت ايدك. خلنا نصور قفل. والله هاي اهم لقطة، هاي لازم تصورها عدل. واخر هاي النايلونه. نايلونه. روع. صب صب. الزم. كانك خالي علاوي او مصطفى الصياد، مكانكم خالي. عاشت ايدك عاشت ايدك. هذا يسموه لاچع. وهاي سمكتنا جاعد تشكشك على النار. عندك مازن، هذا الصيد الزين، صيد السمك. ابشر. عاشت ايدك. دلل. هاي شو استوت؟ انطيني. وين الزلاطة؟ صار قريب ترى ابو الحلال، دير بالك. ها؟ اي تعال تعال. بسم الله الله اكبر. قول بسم الله الله اكبر. سمي سمي. وين الدي صيحان؟ شوفه نزل، وقع وقع وقع. اصبر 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 اصبر، عوفه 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 عوفه، نزل نزل نزل، عوفه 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 عوفه، تعال تعال بس تعال، عوفه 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 بس عوفه، باوع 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 بس باوع، عوفه بس عوفه، تعال بس باوع. من سحب الطلقه الثانيه ترى وقعت الطلقه هي قبل تاكل. وين؟ تعال تعال. ها؟ لا تسحب الطلقة الثانية، القوانة مالتك وين؟ اوقف اوقف. وينها؟ اقول لك تدري بيها وقعت ريشاتي وما وقعت. بس اصبر انت، لا تسحب، هي تسحب قبل. ها؟ اصبر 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 بس اوقف. السلام عليكم، شلون خال؟ يابا عذرا من عندكم، بس قاعدين نتونس والله ضوجه. سلمك يكرمك، الله يكرمك. اوقف اوقف. اجت بيها بس شو اسوي؟ اي والله سبحان الله. اوقف عبود، بس عبود انت تطلع قدامي. ليش؟ باوع انت وين نايم؟ باوع بس باوع. نزلت بنهاية القاع، طبت على البزل. تعال تعال تعال، ليش انا مو باوع عليها؟ راحت نزلت هاي مصورها. تعال تعال. تعال ايش بيك؟ بس باوع، غير نمشي سوا، كل واحد يروح بجهة. تعال بس عوف، احنا لا نرجع لها، نرجع لها هيجي. بس تعال، ارفع سلاحك فوق. تعال تعال، هذا واحد طار، تعال اركض. باوع، ومن ترمي خاف يطلع الرجال، دير بالك. ايه عاشت ايدك بوكان، عاشت ايدك، روح جيبها. عاشت ايدك، ركض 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 عبود، ركض ركض على المشروع. عاشت ايدك بوكان، عاشت ايدك، روح جيبها. عاشت، ركض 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 عبود، ركض ركض على المشروع، ركض على المشروع، على المشروع. اوفى اوفى اوفى، تعال، هذا ركض على المشروع، هذا تعال تعال. ايه ركض ركض. لا لا لا، ها هنا وي بذني، تعال اعبر من يمي. اهذني ريشاته، اهذني اهذن ذني، باوع باوع، شوف ذني ريشات. ايه هذا هيك جاي يركض هنا هيك وطاب. ها عربي هذا هو هو. شوفه شوفه وين نزل. عبارة على القاع. هو نفسه؟ شلون ضربته فلشته؟ هو هو؟ يمكن هو. لا لا مو هو، صدق مالتك مضروب مفلش. فلش؟ ما يطير. ايه شيل شيل القوانه، شيل القوانه، شيل. مالتك مفلش حجي، بحركة بسيطة مو مال يطير. ها؟ ما لحقت عليه. ها؟ فلشته انا صدق فلشته، وكان وقع يعني. هاك هاك هسريتي هاك. لما ايه خليها بكتفك، خليها بكتفك. قبل ركض خرب عرضه. يعلم الله هذا الثاني هو الطار. ماكو عبود، ماكو ماكو. ها بلش، انا شفته بس قام يركض. اصبر لي، هاي راح خلي يولي بعد، والله بعد ما تلقى. اثنين بس ذني، اثنين طارن عليك. طلعن اثنين انه برا. والله ماكو، دورته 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 والله ماكو. نزل بالبزل قبل. شلت القوان؟ وين الريش مالته؟ الريش وينه؟ ها؟ ذاك الريش لقدام؟ راح حجي خليفة. ها؟ فلشه باوع من ضربته، بس باوع علي، مو ضربته قبل وقع بالقاع شوية، يلا افتر رجع وشان يرجع يركض. والله هيك يمشي صفح. اهذن الريشات بس باوع علي، ذن الريشات اجا هيك قبل، هيك هيك قبل، هيك قبل اجا هيك. بعد هو مصاب، امشي خلينا نروح نمشي. بس اصبر لي. ها؟ والله ركضت له، بس شو اسوي له؟ عبود شفته انت شلون؟ سريع ما تلحق بيه. والله فلشته حتى بالكاميرا مصور. السلام عليكم، حياكم الله اخوة الصياده. اليوم هذا صيدنا البسيط اهداء لاخونا خبير الصيادين ابو مصطفى، ابو مصطفى وعلاوي اليوم مكانه خالي امير الشمري، وتحياتي العمار ابو العز. حياكم الله، الشرف فيكم جميع الصيادين.